ساره اذكر الله تعوذي من الشيطان. صوتك هو صراخ الدنيا. قول لنفسك انت سبب المشاكل. بقول لك ايه، ابعد عن وشي، انا عفاريت الدنيا كلها بتتنطط في وشي. ساره اخر الليالي وين بتروحين؟ جاوبيني وين بتروحين؟ ساره ما انت بطالعه، ولو طلعتي ترى تسمعين كلام ما راح يعجبك. يا عيال بيذبحها. الله ياخذك انت اللي اجرهم. بيذبحها يا عيال. يا عمري هلا يا روحي. راحت روحك يا رب. افا افا، هذا شيء تسوي فيني انا بيوم زواجي؟ هذه قاعه قابل فيها الناس، وش اقول لهم؟ انا وش اسوي؟ والله عيال عمي ورطوني اقسم بالله. الله، طلعت من زوجة بزر يا فرحتي. عيال عمك ورطوك؟ اقول لك انت معصبة عمري. انا شكلي حلو؟ اوف حلو مرة، جننين. وانت معصبة صار ودي اخليك تعصبين كل يوم. صدق؟ اي والله فعلا صدق، ودي اشوفك كل يوم معصبة، كل ما اجي اخليك تعصبين وكذا، ممكن اعطيك كف كذا لانك مرة حلوة مرة عشان تعرف بس.